لحظة لحظة، انه قطعت لي السيلفي، عم صور سيلفي انا. واذا ابن صرفند يعني. ايه. واذا ابن صرفند. اهلا وسهلا. شو اسمعني شوي صغيرة، شو ركب لي شاشة من تحت، خي E90 اذا الشاشة ما بتركب من فوق 60 عمره اذا بتركب. اكيد. قال شو الخيفان انت اذا بتخرق لي بالتابلو ما تزبطش، قلت له لك يا خيي من الاخر، اعطيني السيارة ساعتين وانا بسلمك هي ما بتعرفهاش وعن نقدي مش عالدم. روح لهونيك شوف شو حاعمل بالتابلو. سحب سحب تابلو؟ وين؟ الفيديو بس. وين؟ هون. هون. طلع بالكرتونة صح؟ ليك طلع. هيدي الشاشة اسمها. لا طلع، ليك ليك طلع. ليك شو حاعمل، ركز مزبوط، ركز انت اللي عم تحضر، ركز. قبل انتوا عم تركز، اعمل like وحركة explore و comment و follow. طيب تابعني. بس مرتين عم صور سيلفي، ما تقطع لي السيلفي. طيب ماشي، ركز ركز، ركز اللي عم تحضر. واحد، اثنين. لا حسين، لا لا. ان شاء الله فكرك انا بسحر حبيبي، انا زلمة. عم تكسر؟ لا مش قبل شوي ما كان في شيء هون؟ إيه؟ عملت لها هيك انا، لك شو صار فيها. يعني أول انت الوحيد اللي جبتها. اول شغله تحية كبيرة لهالانسان اللي عم بيغني، وائل جسار. انا بعزه صراحة. مش بس يعني انا على فكرة انا فاتح يوتيوب، انا فاتح يوتيوب. واي فاي وما واي فاي شو بيخطر على بالك موجود. وليك ومش بس هيك، هاي فيفا عبده. انت مع خبر انه الماوس شغلنا له هي؟ شو عم تحكي؟ نعم بتغير انت؟ طلع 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 هون هون، تيك تيك طلع. كل هذا فرجيني لحظة. الباب شغال عليه. الباب شغال. سكر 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 الشاشة. الشاشة. قلت لي الباب. فرجيني الشاشة. سكر الصندوق. شايف شايف انه شايف شايف. تبع شايف؟ غطا الموتور كمان مبين. سكر هون هيك طلع. حافتح السلباس هلا. فرجيني افتح اللي عندي، بيفتح كمان اللي عندي. طبعا اكيد. فرجيني. هي فتح البابان. علم ليك، هيدا ال application الجديد. تمام ما شاء الله. 90 original معلم. اعطيني وجهي بس شوي صغيرة. 64 جيجا، 2 RAM، جيب اذا.